بسم الله الرحمن الرحيم. نتابع الدروس واضح في النشاط العلمي الخامس ابتدائي صفحة 62. التوالد الجنسي عند النباتات الزهرية. الفقرة الأولى: أتساءل. جو مانتيروج. مزيان تحفظوا هذه الكلمات بالفرنسية. ما عندكم تدوزوا من مستوى المستوى تكون عندكم واحد الرصيد لغوي معجمي تنفعكم من بعد. حل فصل الربيع فأزهرت الأشجار. لاحظ كريم أن الأزهار تتحول تدريجيا إلى ثمار. لاحظوا الأزهار تتحول إلى ثمار. فتساءل وسجل سؤال تقصي على دفتر تقصي. يعني عندكم دفتر تقصي نسجلوا هذا التقصي اللي يطرح شكون؟ كريم. أفترض وأقترح ما سأقوم به لاختبار فرضياتي وأدون ذلك في شكل نص أو رسوم على دفتر تقصي. لاحظوا السؤال التقصي هنا لاحظ أن الأزهار تتحول تدريجيا. يقدر يكون كيف يتم التوالد الجنسي عند النباتات الزهرية، وما هي الأعضاء المتدخلة فيه، تناسلية إلى غير ذلك، وما نتيجته. أش تعطي في الآخر حيت لاحظ هنا تتحول تدريجيا إلى ثمار. نقدروا نزيدوا واحد السؤال آخر تاع التقصي: كيف تتحول الأزهار إلى ثمار؟ هذه ملاحظة ديالته. يعني ممكن يكون سؤال تاع التقصي. الافتراضات: في اعتقادي، يقدر يكون هذا افتراض نتو باقي شاك فيه باش يثبتو، خاصو تجارب هما اللي غادي نديرو في خلال الدرس. في اعتقادي أن التوالد الجنسي عند النباتات الزهرية يتم بواسطة التقاء حبوب اللقاح ببويضات الزهرة، وذلك بواسطة الحشرات أو الرياح. الحشرات تجيب لنا هذوك، هي تقوم بعملية اللقاح، أو الرياح تجيب لنا حبوب اللقاح، تجيب لنا نعم حبوب اللقاح، وبالتالي تتحول الأزهار إلى ثمار. أختبر فرضياتي. Je teste mes hypothèses. Activité 1. J'observe des fleurs et j'en dissèque quelques-unes. هنا غادي نلاحظ هاد لي فلور. واش غادي ندير؟ غادي نتشرح، يعني نديفيزي شنو هما لي بارتي des organes qui la composent. Je reconnais les différentes parties d'une fleur. C'est ce qu'on appelle disséquer. Le verbe disséquer يعني تشريح أو لا نعرف لي بارتي اللي تتكونوا منهم. 1. Sépale, سيبالة. 2. Pétale, تويج. 3. Étamine, سيدا. 4. Anther, مئبر. ها هو لاحظوا، وهنا سيدا، وهنا التويج، وهنا سيبالة. 5. مدقة. لاحظوا فين غادي نحو 6 اللي هو المبيض، وبالتالي هنا كاينه أجهزة تناسلية، كاين المبيض إتسيتيرا. 1 et 2 les organes protecteurs. ها هما 1 تيتسموا لي زورغان بروديكتور، ها هي 1 et 2 تيحميوها، تيدوروا عليها، لاحظتم، باش يحميو المبيض، تيحميو لي زوطخ ديفيرونت بارتي. 3 4 5 et 6 3 4 et 5 et 6 les organes reproducteurs. هادو هما الأعضاء المنتجة التي عن طريقها يتم التوالد. شكون اللي فيها؟ السيدة، وفيها المئبر والمدقة والمبيض. Sur mon cahier d'investigation، سؤال دفتر التقصي ديالي، je dessine la fleur du document 3. هاد لو دوكيمون 3 نصوروه نرسموه. Je dessine, j'écris les noms des différents éléments qui la composent. وهادو كلهم نعاود نقدهم بحال بغيت نعاود نثبت هاد المعلومات نكتبهم في دفتر التقصي باش يدخلوا لي لدماغي اكثر. اش تعني هاد لو دوكيمون 3؟ ها هي 3 سي لو دوكيمون 1، لو دوكيمون 2، لو دوكيمون 3. مقطع في زهرة الكرز. هذا واحد المقطع قبضناه درناه طول باش نعرفوا المكونات ديالو. ننتقل إلى النشاط الثاني. أحدد دور حبوب اللقاح لي غران دو بولين لي غران دو بولين. أستثمر نتيجة
تجربة، باش داروا واحد التجربة واستناو النتيجة ديالها. بعد قطع جميع الأسدية. أشنو هما الأسدية؟ قلنا هما لي زيتامين، قلنا قبل هاهم نقطعوهم. زهرة الكرز، يعني أسدية زهرة الكرز، تم وضع قماش دقيق، هذا هو القماش، هذا اللي دايب الأحمر، دورناه على ياش تم يمنع وصول حبوب اللقاح. حيت الحبوب اللقاح فاش تيجيو تيدوزو لنا ديريكت لاش اللي قلنا قبيله المدقة واللي عندها علاقة بالماضي. حنا حبسنا باش إلا جاو حبوب اللقاح ما يدخلوش، ما يتلاصقوش مع المدقة وبالتالي مع المابيض. يمنع وصول حبوب اللقاح أزهار الكرز مجاورة إلى المدقة. وبعد مرور مدة زمنية تم الحصول على النتيجة المبينة على الوثيقة. أربعة شروط تكون الثمرة. كانت عندي واحد الثمرة، فهمنا، زهرة الكرز، درت لها واحد القماش، قطعت عليها الالتقاء باش تم الالتقاء بحبوب لقاح الأزهار، وبالتالي اش عطانا النتيجة؟ لاحظوا السهم، يعني كنا هنا ولينا هنا المدقة ذابلة، بالتالي في المدقة ذبلت. هنا تبين علاش، حيت ما اتصلش بها حبوب اللقاح. إلا ما اتصلش بها حبوب اللقاح تتموت، ما عندها باقي، تتدبل، تتشرف، تنقولو حنا تتشرف، صافي تتدبل. وبالتالي هنا حبوب اللقاح له دور مهم فاش في إنبات أو في ظهور نبتة، أي لحبوب اللقاح دور مهم في تحول إلى ثمرة، وإلا ما كانش ما تبقاش باقي عندنا الثمار. ندوزو لهاد الجملة التحتانية: أستنتج بكتابة ما يناسب من الكلمات تتحول حبوب اللقاح، يعني جوج كلمات، في غياب حبوب، قلنا في غياب حبوب اللقاح تدبل الزهرة ولا تتحول. كيف قلنا؟ إلا ما كانش حبوب اللقاح ما عادش تعطينا ثمرة ولا تتحول إلى ثمرة، هاد الزهرة ما تتوليش ثمرة، ولكن إلا كان تتحول، تكون زهرة تتولي ثمرة. ننتقل إلى النشاط الموالي. لاحظوا عندنا هنا النحل، هنا عندنا واحد الزهرة أو أزهار. نقرأ النص: بحثا عن الرحيق تحمل الحشرات كالنحل حبوب اللقاح من زهرة إلى أخرى. هذه عملية تنقل أو انتقال حبوب اللقاح بواسطة النحل، حشرة. إنها عملية الأبر التي تضمن إخصاب الزرع، عملية الأبر التي تضمن إخصاب الزرع. وتتم هذه العملية أيضا في بعض الحالات بواسطة الريح، مزيان. ينقسم الأبر إلى أبر مباشر، تنقولوا مباشر يعني داخل الزرع، نقدروا نقولوا مباشر داخل الزرع، وأبر متقاطع. ولاحظوا الوثيقتين 8 و 9 وأضعوا العلامة المناسبة لكل شكل. لاحظوا هنا المباشر يعني داخل نفس الزرع عن طريق اش قلنا قبيله المدقة والمابيض، ها هي تنديرو زائد. وأبر متقاطع، لاحظوا تيجي من زهرة نحو أخرى. ولاحظوا وثيقتين وضعوا العلامة المناسبة، حنا درنا كروة وحنا درنا زائد. هذا نوع من أنواع اللي قلنا هنا عن طريق أنواع كيفية إخصاب الزرع عن طريق النحل، حشرة بصفة عامة، وفي هذه الحالة اللي عطونا هنا النحل. هناك طرق أخرى قد تكون عن طريق الرياح. الرياح تحمل لنا الرحيق، الرياح تتحمل لنا حبوب اللقاح من زهرة إلى أخرى كما تدير النحل. ننتقل الآن إلى صفحة 63. النشاط الثالث صفحة 63: أتعرف مراحل إخصاب لا فيكونداسيون وتكون الثمرة. تكون هنا حبوب اللقاح تيمشيو تتلاقاو مع اللي كنا قلنا المدقة تاعت الزهرة،
تتنزل هاد المدقة، تنزل هاد حبوب اللقاح عن طريق المدقة فين تيمشيو للمبيض. لاحظوا هنا تتنفخ البذرة بداية اش يطرى، يعني من بعد فين تيطرى الإخصاب تتنتج لنا واحد الثمرة. الثمرة تتكون في وسطها واحد البذرة. فهنا تيجي هنا تتولي واحد الثمرة هي تتنمو، عملية النمو تتنتج عليها ثمرة هي صغيرة، هاي تتنمو تتكبر تتولي هنا ثمرة، تتولي داخلها بذرة هي تنولي تنزرعو من بعد. دونك هادو مراحل الإخصاب عن طريق من حبوب اللقاح، المدقة إلى المبيض، هنا التلقيح، الإخصاب، تيجي تعطينا واحد التمرة ومن بعد تنحصلو على التمرة هي تناكلو ومن بعدا وفي وسطها البذرة. نزول التمرين العاشر. لا أحدد مكان حدوث الإخصاب بتعيين حرف الرسم الذي يمثله. شنو هما من بين هاد الرسومات وألف باء تاء ثاء جيم حاء شكون تيمثل ليا الإخصاب، حدوث الإخصاب؟ لاحظوا هنا التلقيح حبوب اللقاح، هنا باقي حبوب اللقاح ما جاش لعند المبيض، هنا كاع هو جا ولكن باقي ما تماش الالتقاء ديالهم، ها فين تمزجوا بيناتهم، وبالتالي هنا دخلوا بعضياتهم هنا الإخصاب، هنا تتم عملية الإخصاب، وبالتالي حرف فاء. لاحظوا هنا أكمل بما يناسب من الكلمات التالية، عندنا مجموعة من الكلمات بنحطوها في أماكن الفارغة: الحيوان المنوي، الثمرة لو فخوي، الإخصاب، البويضة، بذرة لغان لمدقة بيستيل. عند وصول حبة اللقاح إلى ماذا؟ هيا حبة اللقاح فهنا إلى المدقة، هيا طوالي هنا فين هي المدقة. تنبت لتعطي أنبوبا يوصل ماذا؟ هذا الأنبوب هذا ماذا يوصل؟ الحيوان المنوي. إلى المبيض يوصل، هذا الأنبوب هذا يوصل إلى المبيض حيث يلتحم بماذا؟ بالبويضة. دائما الحيوان يبحث عن البويضة. فاش يلتحموا بجوج اش تسمى هذه العملية؟ إنه الإخصاب الذي ينتج ماذا؟ ينتج عنه تكون ماذا؟ لاحظوا هنا لا الذي ينتج عنه تكون، هنا غادي تكون خاصهم شي كلمة فاش نتيجة الإخصاب تتكون اش؟ بيضة. هاد البيضة اش تتحول إلى بذرة كيف قلنا، تلفها تدور عليها اش؟ ثمرة، هي اللي قلنا قبيل هي اللي تناكلو، وهاديك البذرة هي اللي تعاودو ننتجو من جديد. اعتذر هنا هاد البيضة تتكون نبيتة، نبيتة يعني صغير تاع نبتة، نبيتة وتنسميوها حتى جنين نبتة، نبيتة يعني نبيتة صغيورة اللي شفنا في جيم. ندوزو المرحلة الأخرى على دفتر التقصي. أنجز رسما تخطيطيا للمرحلة جيم. أضع تعليقا مناسبا لرسمي مستعينا بما يلي. غادي نعاود نرسم في دفتر التقصي هاد الشكل جيم تخطيط محل. أضع تعليقا مناسبا لرسمي مستعينا بما يلي. بذرة، نشوف فين كاينة البذرة. مثلا هنا رقم 1 هو البذرة، ورقم 2 اللي قلت لكم هو النبيتة، تنقول نبيتة صغيرة أولا نسميوها جنين نبتة، هو اللي تينتج عليه من بعد الثمرة، تيجي من بعد مرحلة الإخصاب. ندوزو المرحلة استنتج. ثالثا بعدا أجابه فرضياتي بنتائج أنشطة، داك الفرضيات اللي طرحنا في بداية الدرس نشوف واش صحيحة أو لا ما صحيحاش.
دوك تنلاقيهم، ها اللي قلت وعلاش وصلت انطلاقا من الدرس، وداكشي اللي كاين في الدرس هو اللي صحيح. وإلا كانت شي حاجة فرضية خطأ تنحيدها من دماغي وتنكتسب وتنجي في بلاصتها ما اكتسبته خلال الدرس. ندوزو للمرحلة 4، أستنتج. جو كونكلو، أكمل بما يناسب. الأسدية، كاع هادشي راه شفناه في النشاط الثاني في أخطاء بفرضية هاد المصطلحات. نبيت، حنا يلاه شفناها دروكا. بويضة، الأبر بدران مدقة. عند النباتات الزهرية تتكون الزهرة من أعضاء تناسلية ذكرية. ماذا تسمى؟ قلناها هي الأسدية، هاي تسمى الأسدية. وأعضاء أنثوية ماذا تسمى؟ المدقة. وريتها لكم. يتم ماذا؟ نشوف واش باقي. عملية الأبر، يعني الأبر من نبات إلى آخر بواسطة الحشرات أو الرياح، هي اللي كنا قلنا النموذج تاع النحل. يتطلب تكون البذور التحام الحيوان المنوي لحبة اللقاح. مع ماذا؟ نشوف واش تبع المبيض، مع بويضة المبيض، يعني بويضة هي اللي مكتوبة هنا، بويضة المبيض. إنه الإخصاب الذي يحول البويضة إلى ماذا؟ شفنا قبيلة نبيت، راه شرحناها، راه صلحناها في النشاط الثالث. نبيت. وكذلك في التمرين اللي تبع الوثيقة 10 أعلام. والمبيض إلى ثمرة تحتوي البذرة على، ماشي البذرة اللي تحتوي الثمرة، أنا خطأ، على البذرة، على بذرة. هنا كاين واحد الخطأ، ماشي مشكل تيكون خطأ نتاع طبع. ننتقل إلى المرحلة الخامسة، أطبق. شوفوا التمرين الأول بالعربية. أكتب صحيح أو خطأ أمام كل اقتراح. حبوب اللقاح غير ضروري حصول الثمرة، هذا خطأ ضروري، راه شفنا التجربة ديالتها. عندما تحولت الزهرة، عندما أصبحت المدقة ذابلة، في النشاط الثاني من صفحة 62. الأسدية تنتج حبوب اللقاح، صحيح صحيح. المدقة عضو أنثوي عند الزرع، صحيح، راه شفناه في الشكل. السدة عضو ذكري عند الزرع، صحيح. ندوزو للتمرين الثاني en français. Je complète par ce qui convient parmi les termes suivants. Reproducteur, pétale, étamine. reproducteur قلنا هما المنتجة اللي كنا قبيلة أو لا عشناهم، لي زورغان reproducteur et les organes protecteurs اللي تتحمي والتي عن طريقها يكون التوالد أو لا التكاثر. reproducteur, pétale, étamine. La fleur se compose d'organes protecteurs qui sont les sépanes. إلا عقلتو عليهم protecteur إلا رجعتو النشاط الثاني من الصفحة 62 مكتوبين protecteur. كاين عندنا لي سيبان اي لي بيتال، رجعوا غادي تلقاهم، راه هما جوج اللي تيحميو لينا المدقة وتيكونوا تيحميو حتى عملية التكاثر أو التوالد بصفة عامة. اي دورغان، هاد لي دورغان شكون هما؟ reproducteur، حنا قلنا هنا لي زورغان بروتيكتور. اي دورغان protecteur reproducteur qui sont شكون؟ les étamines. وعززوا تعلماتي بالبحث على الانترنت، يعني جميع المعلومات ممكن نقلب عليها في الانترنت باش نوسع المعلومات ديالي. نشوف أغني معجمي العلمي، بذرة غران، سيدات إتامين، المئبر لونتير، المدقة بيستيل. لنا لقاء في درس مقبل بإذن الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة ووضع التعليقات والملاحظات ديالكم في خانة التعليقات الخاصة بالقناة. المرجو كذلك الضغط على زر
الجرس ليصلكم كل جديد. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.